اي شخص يظن ان ميوليفا ودوبلاجينو هم الاشخاص الوحيدين اللي في مصر يدبلجوا فيديوهات، باغي نقول لكم انه في مدبلج جزائري اسطوري ثاني، وهذا الفيديو برعاية تاعو ثانية. اروح تشوفوا معي الابداع، اروح. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، شركة توصيل اخويا معايا. ايه تفضل. اسمع، رمضان الله مبارك. يسلمك، اتفضل. ايوه، صحة فطارك ثاني. الله يسلمك. اسمع، حبيت انا نسقسي على تفضل، نسمع حاجة. فيك. اي نعم، قلت لك الأخ، حبيت شنو نسقسي السؤال على تاعك؟ حاجة. بهدوء بهدوء، واحد يتكلم واحد يسكت، واحد يتكلم واحد يسكت. نعم اسمعني الأخ، شنو اسمعني المشكلة الساعة. تاعك؟ اسمع. نعم خويا، تفضل، شنو المشكلة تاعك خويا؟ قاعد تدير فيها بتعاني ولا كيفاه؟ كان ما يروحك الاخ، راك تعيط على بالك. الله، لا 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 لا، كلم روحك يا خويا بشوي، ما تعيص بك، ما تعيص، بلاش تقتلنا الراجل برك. راك عصبي شوية الاخ، كلمي روحك ها. واني calme. ماكش calme. لا، ماكش calme، ماكش calme، ماكش calme، ما calme، ماكش calme. الاخ يزيد بالعياط. هاني calme. صحيت، بارك الله فيك. الاخ قلتي حاب نسقسي على حاجة ايه حاب ولا؟ نسقسي ها. واضح واضح الاخ، ما كان حتى مشكل، هذه خدمة العملاء وهذه خدمتنا. وش هو المشكلة تاعك؟ خدمة العملاء شكلها خدمة محترمة، عجبوني. حبيت نسقسي على ال colis تاعي برك، طول ما وصلش. colis، شوف وش الاخ، كاين؟ لازم تركز معايا مليح في النقطة هذه. ال colis تاعك مازال مطول. والسبب وعلاش مازال مطول؟ مانيش نسمع فيك مليح خويا. اني قلت لك اعطيني السبب. عندك ال réseau شوية ناقص خويا، مانيش نسمع فيك مليح. شوف، بعد الفطور نحكو، OK؟ والاحترام اللي كنت انا نهضر عليه ونحطه انا دوك. ما اوكيش. شوف الاخ، راح نكون صريح معاك، OK؟ لا، ال colis تاعك الاخ راه في قالمة. الو الو، تسمع فيا؟ الو. وين قلتي لي داوه؟ او في قالمة، او في قالمة، وبعيد طول انساه دوك خلاص. قلت لك ال colis تاعك في قالمة. يعقب في stage في قالمه ولا؟ لا لا، بعثناه vacances. مسخر بيا. ما فهمتش انا علاه راك مقلق على. حتى انا فهمت علاه متقلق، يعقب 16 تاعو بك ويرجع. لها الاخ، انت من اي ولاية؟ قلت لاقاني نوريك انا منينه. خلي برك. هي والحل كيفاه ندير انا درك؟ تاع واش الحل هذا؟ ال colis. وش رايك الاخ تروح ترتاح دركا، وبعد الفطور عيط لي ونحكيو على راحتنا. ما دام كويس تندك قبل الفطور ولا شيء، فهمت؟ وش رايك في الفكرة هذه؟ اني مانيش ما دمت كانت تحكي معايا بعد الفطور، فهمتي؟ مرت خويا مطيبه البوراك بزايد اليوم، على بها قلت لك. اي وش دخلني في مرت خوك انا درك؟ وانتم مع الاخ ما طيبتوش البوراك الليلة هذه؟ تقول لي برك شكون الحمار اللي دخلك تخدم في l'agence هذه؟ ال manager هو اللي خدمني. وتهدر anglais ثاني. ما لا، وش بانت لك؟ راك حد زاير قربي ولا؟ لا. يا ليت كانت زاير قربي برك. انا اسمع. الاخ تفضل. القالي حل، دبر راسك وقت تقول لي بعد الفطور ويسرى الباطل اليوم. هو الاخ انت يا غلبك رمضان صاي. يا ربي تموت قبل الاذان ب5 ان شاء دقائق. الله في راسك مدعي شر انت يا لطيف. يا ربي ما تلقاش البوراك في يا الدار. لطيف يهودي انت يا. يا ربي يضربك سيمي على 5 تاع الصباح. خلاص يا خويا خلاص، دوك نشوفوا لك حل، ارضى علينا برك صاي. انا راضي عليك. دوك نحاول ندير له ال retour ان شاء الله صاي. هيا خلاص مالك، يوصل ال colis تاعك العنابه ثم نعيط لك. وعلاش تديه العنابه؟ لازم يروح العنابه ومن بعد يرجع لسوق هراس. OK. شم شم ريحه البوراك. والله صراحة فيديو فاخر من الاخر، وتم وش رايكم؟ كان معكم شادو و peace.